هذه هي سلالة البلايموت روك الأحمر، قليلة في المغرب. تبارك الله في البيض مزيان. غير دابا توقفت على البيض حيت دخلت في البداله. وان شاء الله قريب غادي نبقاو نسوقوها. من ناحية الحجم تبارك الله ديال البيض ديالهم، هما الذكر كيوصل بين 4 كيلو ونص حتى 5، والنتوه بين 3 كيلو ونص حتى 4. هاد النتوه هادي راه واصله دابا حاليا 3 كيلو ونص. هادي اقل منا شوية، واصله 3 كيلو. هادي سلالة لاحمه تبارك الله بامتياز. البيض تقدر توصل بين 150 بيضة حتى ل 200 بيضة في العام. اللي بغى يخدم على الفروج راه كيبان تبارك الله بلدي. هانتوما الا شفتوا الالوان ديالو كيبان بلدي. اللي بغى يخدم عليه الفروج والبيع ديالو باللحم بالكيلو راه تبارك الله مخير.